الله يجعله عامر. وألف ألف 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 مبروك يا ست أم أنيس، فرحة زينة شباب الشام وأحلى عريس. يا نسوان حارة شارع المرقص، مثل ما بتعرفوا أنا صاحبة واجب من كل عمري، هيك شغل الله حتى لو ما عزمتوني. بس كان لم ممكن إني ما أجي وأقوم بواجبكم كلكم وأقدم لكم استعراض أنا وبنات جوقتي، وهذا الاستعراض رح يكون حلوان للعروس والعريس. اجى العريس. فوت ابني فوت، ان شاء الله مبروك تقبل.